السلام عليكم وأهلا بكم بالمحاضرة الثامنة لكورس الشبكات الكهربائية قسم الطب الحياتي. محاضرتنا اليوم Introduction عن ال Alternating Voltage and Current أو ال AC. مثل ما تعرفون إنه الكهرباء تولد بمحطات الطاقة بالباور ستيشن وبعدين distributed توزع بشبكات نقل الطاقة الكهربائية للاستخدامات الاندستريال والدومستيك، الاستخدامات الصناعية والمنزلية. زين، هاي الطاقة الكهربائية اللي بدنا ننقلها هي DC أو AC، وليش؟ طبعا من الأسهل والأوفر عندنا أنه نستخدم ال AC current بدل ال DC، بالإضافة إلى أنه ال AC جدا عملي بالتوزيع، لأن نقدر نغير الفولتية، يعني نخفضها أو نزيدها باستخدام الترانسفورمر. وإذا احتاجينا DC بأي تطبيق من التطبيقات نقدر نستخدم الريكتيفاير. فمن العملي والإيزير والتشيبر أنه نستخدم ال AC current. ال AC generator شلون نشتغل؟ تتذكرون أنه إحنا إذا نخلي ماجنت وأكو كويل، هذا الكويل راح يدور بداخل الماجنت، من راح يدور راح يولد لنا تيار كهربائي. هسه إذا مثل ما تشوفون بهذا الرسم، كل اتجاه دا يدور بيه دا يرتفع الفولتية، دا ترتفع إلى أن بعدين توصل من يبدي ينعكس الاتجاه، تنعكس القطبية مالته، راح يبدي ينزل يصير بالسالب. فخلال دورة واحدة راح ينتج لنا هاي الموجة، هاي one complete cycle. عندنا الويف فورم، عندنا عدة أشكال من الويف فورم. إذا ال value of the quantity which vary with time are plotted to the base of time result in a graph called waveform. هاي شنو يعني الويف فورم؟ إذا رسمنا الكوانتيتي والتغير ويا الزمن ترسم عندنا هاي الموجة. التيبيكال ويف فورم هاي اللي نشوفها بهذني الفقرات، هاي أكثر ويف فورم شائعة. عندنا نوعين، عندنا النوع الأول اللي هو نسميه unidirectional. شنو يعني unidirectional؟ يعني أنه الدايركشن مالته دائما بالبوزيتيف. هسه إذا تشوفون هاي الموجة وهاي الموجة كلها صح هي تنزل وتصعد، بس باقية بالجزء الموجب، يعني ما بيها جزء سالب، يعني flow in one direction only. They do not cross the time axis and become negative. هاي أهم شي باليوني دايركشنال، أنه صح يصعد وتنزل، بس تشوفوها أبد ما تعبر للجزء النيجاتيف. بس تعبر بالجزء النيجاتيف إيش راح نسميها؟ نسميها الالترنيتنج، نسميها alternating waveform، لأنه تصير بيها جزء موجب من الموجة وجزء سالب. ومثل هاي النوعيات مالتها تشوفوها بقى. هسه مثلا عندنا هاي السكوير ويف، عندنا هاي التراينجل، عندنا هاي مثلا موجة مو منتظمة، وعندنا هاي الساين ويف، أشهرهم الساين ويف. وهاي كلها نسميها alternating waveform. ليش؟ لأنه بيها جزء موجب وجزء سالب، يعني alternating positive and negative، فنسميها alternating waveform. الويف فورم اللي هي هاي بهذا الشكل، اللي هي قلنا هاي نسميها ساين ويف. الشيب مال ويف فورم of EMF، قوة الدفعة الكهربائية مالتنا by alternating thus the main electricity supply is sinusoidal. هاي دائما انه عندنا المين سبلاي، يعني الخط مالتنا مثلا الكهرباء الوطنية مالتنا هي sinusoidal. one complete series of value called cycle. من يعني اللي هنا complete series of value هاي cycle. السايكل هي السايكل الكاملة، هذا الجزء الموجب زائد الجزء السالب، هاي نسميها cycle. هسه عندنا شي مهم بالويف فورم هو الفريكونسي. الفريكونسي شنو؟ هو time taken of alternating a quantity to complete one cycle is called period. الوقت اللي ياخذه alternating quantity حتى تكمل one cycle هاي واحدة نسميها period or periodic time of the waveform، نرمز لها بالرمز T.
فإحنا عندنا هذا T number of cycle completed in 1 second called frequency. عدد الدورات اللي تصير ب 1 second ثانية واحدة شو نسميها؟ الفريكونسي. نرمز لها رمز F. وحدات قياسها هي الهرتز أو نرمز له Hz. The standard frequency of the electricity supply يعني المين supply مالتنا إحنا 50 هرتز. فشلون إحنا نحسبه إنه T تساوي لنا 1 على F أو نقول إنه ال F الفريكونسي هو مقلوب periodic time. ومثل ما قلنا مهمة إنه وحدات الهرتز. ناخذ مثال determine the periodic time يريد periodic time for the frequency. إذا كان 50 هرتز وإذا كان 20 كيلو هرتز. هسه بال50 هرتز قلنا إحنا عندنا periodic time يساوي لنا 1 على F اللي هو الفريكونسي. فواحد على 50 يطلع لنا 0.2 سكند أو 20 ملي سكند. معناها إذا عندنا التردد 50 هرتز كل 20 ملي سكند تصير عندنا period كاملة. إذا كان 20 كيلو هرتز فالبريودك تايم راح يساوي لنا 1 على F 1 على 20,000 هرتز راح يطلع لنا 50 مايكرو سكند. يعني كل 50 مايكرو سكند إحنا تصير عندنا سايكل كاملة. هسه example ثاني determine the frequency for the periodic time 4 millisecond و 4 micro second. إيش قد الفريكونسي؟ الفريكونسي قلنا هو عكس periodic time. فواحد على 4 ملي سكند يطلع لنا 250 هرتز. وواحد على 4 مايكرو سكند يطلع لنا 0.25 ميجا هرتز أو 250 كيلو هرتز أو 250 ألف هرتز. يعني اللي يخلص ب4 مايكرو سكند 1 سايكل راح يصير تردده 250 كيلو هرتز. مثال آخر an alternating current complete 5 cycle in 8 ملي سكند يكمل 5 دورات ب 8 ملي سكند. What is the frequency؟ يريد الفريكونسي. احنا قلنا انه الفريكونسي هو 1 على T. بس احنا هنا ما مطينا T واحد مطينا انه 5 سايكلات ب8 ملي سكند. شلون نحسب ال1 cycle؟ نقول انه time for 1 cycle يساوي لنا 8 على 5 ملي سكند. ايش قد راح يطلع لنا؟ 1.6 ملي سكند. يعني كل 1.6 ملي سكند يكمل لنا 1 cycle. فهاي حسبنا التي. هسه نجي شلون نحسب الفريكونسي مقلوب التي. مقلوب ال 1.6 ملي سكند راح يطلع لنا 625 هرتز اللي هو هذا الفريكونسي. ال AC value ال instantaneous value أو القيمة اللحظية لل alternating current at any time احنا نرمز لها بالرموز بالسمول letter. يعني احنا مثلا نقول التيار نرمز له I. إذا دا نقيسها بال AC نرمز لها I small. وإذا دا نقيسها with time نخلي بين قوسين ونكتب C. يعني هاي القيمة اللحظية للcurrent بالAC at any time. والفولتج نرمز لها small v أو نرمز لها E small. فعندنا largest value reach in half cycle called peak value. peak value شنية هي largest value reach in half cycle. يعني عندنا مثلا احنا هاي السايكل مالتنا هاي ال V اللي توصل لها هي هاي نسميها ال V maximum نرمز لها BM أو نسميها ال amplitude أو ال peak value.
زين البيك تو بيك فاليو شنو؟ البيك تو بيك أنه نقيس من الماكسيمم للمينيمم. هاي البيك في بيك تو بيك، يعني كأنما 2 من الفي ماكسيمم. الافريج فاليو or المين فاليو للسيمتريكال alternating current للساين ويف. الافريج فاليو او المين فاليو شلون نقيسها؟ انه هي الافريج or mean value يساوي لنا الاريا under the curve. الكيرف ناخذه الجزء واحد، لان احنا اذا ناخذ المين للجزئين السالب راح يلغي الموجب ويطلع لنا صفر، فناخذ الجزء واحد يعني الهالف سايكل نصف دورة. ناخذ المساحة تحت المنحني الاريا under the curve على اللينث اوف بيس، على طول البيس مالتنا، راح تطلع لنا الافريج or mean value. الeffective value of alternating current which will produce the same heating effect as equivalent direct current. شلون نحسب الeffective value؟ هي نفس القيمة اللي تولد لنا same heating effect، يعني تسوي heating effect إذا كانت equivalent للdirect current. إذا كانت current مالتنا DC إيش قد راح يصير من يولد لنا نفس heating current. فالeffective value شو نسميها؟ نسميها أيضا الروت mean square أو RMS value. And whenever alternating current quantity is given, it assumed to be RMS value. دائما من نعطي قيمة للAC قصدنا بيها RMS، يعني ما قصدنا بيها V بيك. يعني مثلا عندنا هاي احنا موجة، من نقول أنه هذا عندنا AC مثلا 220، من نقول 220 شنو قصدنا؟ ما قصدنا أنه هاي واصلة لل220، يعني مو قصدنا أنه الفي بيك 220، ولا قصدنا أنه في البيك تو بيك، لا، لأن هي هاي مو الإفكتيف فاليو. الإفكتيف فاليو هي روت مين سكوير RMS. فمن نقول 220 قصدنا 220 RMS. هاي لازم تنتبهوا، يعني مثلا احنا نقول أنه المين لاين الدومستيك مين لاين الخطوط الوطنية كهرباء مالتنا هي 220 فولت، قصدنا بيها هاي 220 هي RMS. ودائما نرمز لها نفس رمز الدي سي، يعني بالحرف الكابيتال. For non-sinusoidal waveform ال RMS value، احنا ال RMS value للسينوسويدال ناخذها جذر 2 من ال V. يعني ال RMS value للساين ويف احنا عندنا هذا القانون، هذا دائما نستخدمه للساين ويف. للساين ويف انه عندنا 0.707 او جذر 2، يكتب بطريقة أخرى أنه جذر 2 من الماكسيمم فاليو من ال VM. هاي طريقة ثانية نكتبها بيه، أو نكتب أنه 0.707 من الماكسيمم فاليو. هاي هو كاتبينه هنا نفس الشي. فهذا عندنا إذا ساين ويف. وأيضا إذا ساين ويف الفورم فاكتور مالتنا هو ال RMS على الأفريج، أو نقدر نقول الفورم فاكتور هو 1.11. هذا الفورم فاكتور للساين ويف. ننتبه هاي النقاط هنا للساين ويف. إذا ما كانت عندنا ساين ويف، يعني إذا كانت rectangular أو triangular نستخدم غير قوانين. بس إحنا عندنا بالساين ويف اللي هي أكثر موجة شائعة عندنا هاي الفاكتورات مالتها، أنه عندنا ال VRMS هو 0.707 من الماكسيمم فاليو. الفورم فاكتور هو ال RMS على الأفريج فاليو ويساوي لنا 1.1. والبيك فاليو هو الماكسيمم فاليو على RMS، وللساين ويف هو 1.41. This value is of from form and peak factor given indication of the shape of the waveform. احنا من نعرفهم نعرف شكل الموجة. مثلا عندنا هذا مثال، عندنا موجتين، وحدة مثلثية، وحدة مربع rectangular و triangular. شنو يريد determine الفريكونسي؟ يريد الفريكونسي، يريد ال average value
over half cycle والRMS والform factor والpeak factor. احنا قلنا للtriangular wave form نحسب ال time of cycle والcomplete cycle هي 20 ملي سكند من الرسم اللي عندنا هاي complete cycle، فإذن الهالف cycle هاي. فنحسب الفريكونسي 1 على periodic time راح يطلع لنا 50 هرتز. نجي للاريا under the curve. مثلث شنو الاريا مالته؟ نصف القاعدة في الارتفاع، فنحسب نصف القاعدة في الارتفاع راح يطلع لنا 1 volt per second. فالافريج فاليو راح تصير الاريا under the curve اللي حسبناها على length of base. length of base طول القاعدة اللي احنا قلنا هي الكومبليت 20، فإذا نصفها 10، فراح يطلع لنا 100 فولت. هسه نجي نحسب شنو رايد منا ال RMS. هسه ال RMS شلون راح نحسبها هنا؟ نحسبها أنه ناخذ the first ربع الدورة and divide in 4 interval. راح نقسمها، ناخذها ونقسمها إلى 4 أقسام، وبعدين نقسمها على 4 وناخذ الروت مين سكوير مالتها. راح يطلع لنا، احنا قلنا ال RMS إذا كانت ساين ويف احنا عندنا قانون ثابت، بس إذا مو ساين ويف هذا راح ناخذها بهاي الطريقة. ناخذ 4 فاليو ونقسمها على 4 وناخذ لهم الروت مالتهم، والفاليو ناخذ لهم سكوير وبعدين تحت الجذر يطلع لنا ال VRMS. الفورم فاكتور قلنا ال RMS على ال average value، حسبنا احنا ال RMS وال average value راح يطلع لنا الفورم فاكتور. بعدين نجي للبيك فاكتور اللي هو الماكسيمم فاليو على ال RMS ونحسبه. هسه نجي للريكتانجولار ويف فورم. أول شي نحسب الفريكونسي اللي هو 1 على التايم اللي هو 60 ملي سكند، مثل ما موجودة عندنا احنا بالرسم هنا 16 الكومبليت سايكل. فايش راح تصير؟ راح نحسب الفريكونسي مالتها 1 على التي، يعني 1 على 16 ملي سكند، راح يطلع لنا 62.5 هرتز. نجي نحسب الافريج فاليو اوفر هالف سايكل. ناخذ الافريج فاليو، قلنا احنا الاريا اندر ذا كيرف على اللينث، بما انه هي مربع فالاريا اندر ذا كيرف الطول في العرض، ونقسمها على اللينث اوف بيس يعني نصف القاعدة اللي هي 8، يطلع لنا 10 امبير. هاي الافريج فاليو حسبناها 10. هسه نجي لل RMS value. ال RMS احنا مو قلنا جذر وناخذ 4 قيم؟ هنا الأربع قيم هي نفسها، احنا على n على نقسمها بعدين على 4 وناخذ لها جذر. احنا مربع يعني ما تزيد ال I 1 وال 2 وال 3 نفسها، فراح يطلع ال RMS نفس ال average value. نجي للفورم فاكتور وال RMS على الافريج اللي هي 10 على 10، فراح يطلع لنا 1، والبيك فاليو هي الماكسيمم على ال RMS وأيضا راح يطلع لنا 1. بالنسبة للسكوير ويف ناخذ مثال آخر. calculate the RMS value of sinusoidal current of the maximum value 20 أمبير. نعطينا الماكسيمم فاليو 20 أمبير، يريد نحسب لها ال RMS. قلنا احنا بما انه ساين ويف sinusoidal شنو راح نحسب؟ عندنا قانون احنا ثابت 0.707 من الماكسيمم فاليو. الماكسيمم فاليو نعطينا اياه 20 أمبير، فراح يطلع لنا ال VIRMS 14.14 أمبير. determine مثال آخر determine the peak and the mean value of 240 main supply. بما أنه دا يقول لنا المين supply، فشنو معناها؟ معناها هو نعطينا ال RMS، يعني هذا الرقم لل RMS، وهو شي يريد البيك والمين value. فحتى نحسب البيك فاليو احنا عندنا انه ال VRMS يساوي لنا 0.707 من ال V maximum او البيك. فايش راح نحسبها؟ نجي نعوض هنا 240 في يساوي، فبعدين راح نقسم على هاي حتى نطلع ال V maximum، راح يطلع لنا هاي البيك فاليو 339.5 فولت. نجي للمين فاليو اللي هي الافريج، راح تصير 0.673 من ال V maximum
هاي بالنسبة للسينوسويدال، هاي ثابت القانون، راح نحسبها يطلع لنا 216.3 فولت. هسه نجي سؤال آخر. A supply voltage has mean value of 150 volt. Determine its maximum and its RMS. مطينا supply voltage، احنا قلنا السبلاي فولتج بالعادة يعطينا ال RMS مالته، بس هنا هو محدد لنا كاتب المين فاليو، يعني مطينا المين فاليو. فعندنا for sine wave قلنا احنا المين فاليو تساوي 0.637 من الماكسيمم فاليو، فاحنا عندنا الماكسيمم فاليو يساوي لنا المين فاليو على ال 0.637، وعندنا احنا المين فاليو نعطينا اياها، نقسمها على هذا الرقم يطلع لنا الماكسيمم فاليو. هسه هاي ال VM، هاي ال V ماكسيمم. نجي لل RMS. ال RMS هي قلنا 0.707 من الماكسيمم فاليو، حسبنا احنا الماكسيمم فاليو، نحسب من خلالها ال RMS عن طريق هذا القانون، تطلع لنا 166.5 فولت. عندنا احنا شغلة مهمة هي الالكتريكال سيفتي والانسوليشن، العزل الكهربائي، السيفتي والفيوز. عندنا الانسوليشن بالعزل نستخدم حتى نستخدم الانسوليشن حتى شنو؟ حتى نمنع الليكج. and when determine what type of insulation should we use، حتى نقرر يا تايب من العوازل نستخدم، نقيسه بالنسبة لشنو؟ بالنسبة للماكسيمم فولتج. لازم نحسبه بالنسبة للماكسيمم فولتج، يعني ما نحسبه بالنسبة للRMS أو الأفريج. نقيس الماكسيمم فولتج من نريد نختار نوع العازل، يعني يكون يعزل هاي الفولتج الماكسيمم. For this reason peak value are always considered when choosing insulation material. هاي نقطة مهمة، أنه من نريد نختار insulation material مادة عزل لازم نحسب ناخذ بنظر الاعتبار البيك فاليو. بس من نجي للفيوز، من نستخدم الفيوز، تعرفون الفيوز هذا اللي يستخدم حتى يفصل الكهرباء إذا زادت عن حد معين. الفيوز are the weak link in the circuit are used to break the circuit if excessive current drawn. يعني من تجي كهرباء قوية لازم يفصل السيركت حتى يحمي الجهاز أنه يحترق، حتى احنا يحترق بس الفيوز ونبدله بدل ما يحترق الجهاز كله. excessive current could load to fire، لأنه إذا زاد الكهرباء راح تحرق لنا الجهاز. فإحنا من نجي نصمم الفيوز شنو ناخذ بنظر الاعتبار؟ نحسب البيك فاليو لو RMS لو الافريج. الفيوز relay on heating effect، بما أنه إحنا الفيوز يعتمد عن الهيتنج effect، التأثير الحراري للكهرباء، للكرنت، للتيار. فشنو ناخذ؟ إحنا قلنا أنه RMS هي اللي إيش وقت تعادل الهيتنج effect يعادل AC، فبهاي الحالة إحنا لازم ناخذ RMS value must always be used when calculating appropriate fuse size. من نريد نختار الفيوز لازم ناخذ بنظر الاعتبار، يعني نحسب قيمة RMS، إيش قد هذا يتحمل RMS، لأن RMS هي تحسب لنا الهيتنج effect، يعني ما نحسب البيك فاليو ولا نحسب الافريج فاليو، ناخذ RMS. homework alternating current complete 4 cycle in 5 millisecond. What is the frequency؟ تشوفون انه ايش قد الفريكونسي مال هذا الكارنت اللي يخلص لنا 4 سايكلات ب5 ملي سكند. الهوم ورك الثاني عندنا هاي الويف فورم المثلثة. اول شيء لقينا الفريكونسي مالتها والافريج فاليو اوفر هالف سايكل، الافريج والار ام اس والفورم فاكتور والبيك فاكتور. Thanks for listening، و any questions تقدرون تسألونا بالتعليقات او بالموضوع.